الايكونوميست الاسبانية المتخصصة في مجال الاعمال كتقول بان المغرب فرض نفسه كمركز صناعي رئيسي على ابواب اوروبا بفضل موقعه الجغرافي الاستراتيجي وتوفره على يد عامله عالية التاهيل. هذه النقاط كلها، سبحان الله العظيم، تحدثنا عليها في هذه الايام الماضية فاش هضرنا على استهداف الموانئ. شنو قلنا؟ قلنا باش غلب المغرب اسبانيا، غلبها بالموقع اللي عندها. ماشي غير اسبانيا، غلب كاع الدول ديال المنطقة كلهم ككل. يعني باش حيرهم، اولا الموقع الجغرافي اللي كاين فيه المغرب، وراه عندهم حتى هما، يعني ماشي غير عند المغرب بوحدو، يعني يهضروا على المنطقه. غلبهم بيد عامله. شنو كتقول هاد الجريده؟ مهم جدا، والله العظيم راه شي حوايج اللي كنز كنز كنز، كيخص الانسان يعرف يتعامل معاها. فاش كتسمع بحال هادشي هذا، في نفس الوقت كيعجبك الحال.